دايما صوته عالي، وده شيء مش عادي مع انه الا وعامل له عله. اكيد حضراتكم عرفتم انا هتكلم على مين النهارده او موضوع حلقتنا النهارده. انا النهارده في حلقتنا النهارده ان شاء الله هنتكلم على الطفل اللي صوته عالي على بابا وماما وعلى كل المحيطين. اي حد بيضغطه، اي حد بيستفزه صوته بيعلى عليه. وهنتكلم على ايه اللي خلى الطفل ده صوته يبقى عالي بالشكل ده، وده هيتم من خلال الأسباب ومنها العلاج. بس خلينا قبل ما نتكلم على الأسباب والعلاج خلينا نتكلم شوية على الطفل اللي بيعلي صوته ده طفل طبيعي جدا ما فيهوش أي مشكلة. الطفل ده طفل طبيعي زيه زي أقرانه، بس هو قرر مع نفسه كده وبدون أي مقدمات إن هو يعلي صوته على بابا وماما وكل المحيطين زي لعبة كده، وبيلعب لعبة كده بيشوف هي صح ولا غلط، بيجرب يعني إذا ده صح أو غلط، حاجة حلوة حاجة وحشة. بس هنا يا جماعة حذاري بقى كأولياء أمور إن احنا ندي اهتمام للطفل ده اللي هو بيقعد يعلي صوته طول الوقت، ونديله اهتمام، لان احنا لما بنديله اهتمام بيبدأ بعد كده يستغل الموقف يستفزنا احنا. فحذاري ان احنا نديله اهتمام لما يبدأ يعلي صوته. طب نعمل ايه؟ نتجاهل لبعض الوقت هذا الصوت وكأننا ما سمعناش اي شيء، لان هو لو حس مننا ان احنا واخدين بالنا من الصوت العالي ده هيبدأ يكرره طول الوقت ويبدأ يعلي صوته، ويبقى احنا كده ما عملناش اي شيء. ومن هنا بقى يا جماعة هنبدأ ونتكلم على الاسباب اللي خلت الطفل ده يبقى طفل صوته عالي. رقم واحد من الاسباب اللي هو بابا وماما. بابا وماما، يا اما هنا ان الاب بيعلي صوته على ماما او العكس. طبعا ان الطفل ده بيشوف الاب مثلا بيعلي صوته على الام فبيبدا، وهنا الاب بينتصر على ماما لان ماما بتسكت، ان الاب طول الوقت عمال يعلي صوته، وهو الطفل هنا بيراقب الموقف ده وبيشوف مين انتصر على مين. فهو يبدا من هنا بيقرر بعد كده، بيقرر ان هو بعد كده يعلي صوته على اي حد من المحيطين، واي شخص يعلي صوته عليه. رقم 2 التلفزيون، ان هو بيسمع مثلا مسلسل او فيلم وشاف اي موقف في الفيلم ده ان حد بيعلي او شخص بيعلي صوته على شخص اخر، واللي انتصر في الاخر الشخص اللي هو بيعلي صوته، فهو نفس الكلام قرر ان هو يعلي صوته على اي شخص بعد كده من المحيطين حوله من بابا وماما، واي شخص بيبقى عايش معاه من اسرته. رقم 3 من الاسباب ان في الشارع يا جماعه، ان برضك نفس الكلام، ان الطفل ده شاف موقف حياتي في يومنا العادي ان حد بيعلي صوته على شخص اخر، ونفس الكلام الشخص ده انتصر على الشخص الاخر فقرر نفس الكلام ان هو يعلي صوت. فدي الاسباب اللي خلت الطفل ده وبتخلي الطفل ده ان هو صوته يعلى. ان الطفل ده بيبقى بيراقب يا جماعه، ناخد بالنا ان الطفل ده هو مش عايش معانا ان هو حد كده مش فاهم اي حاجه وانت صغير اقعد على جنب، لا خالص. الطفل يا جماعه بيقلدنا وبيراقب كل تصرفاتنا، فناخد بالنا من تصرفاتنا احنا علشان اولادنا بيقلدونا. ونيجي بقى للدور المهم العلاج. ومن العلاج يا جماعه عشان بقى نعالج الطفل ده من الصوت العالي هنستغل رقم 1. لو الطفل ده بيحبك هنستغل الحتة ديت او النقطة ديت ونبدأ نعمل معاه اتفاق ونقول له لو انا هنبعد عنك، انا هخصمك بقى وابعد عنك فترة طويلة وما نكلمش بعض علشان انت بتعلي صوتك، وهنعمل اتفاق. لو انت بدأت ما تعملش تعلي صوتك، لو انت صوتك بقى قليل ما بتعليش صوتك، خلاص انا هبدأ اصالحك. لو انت فضلت ان انت او استمريت ان انت تعلي صوتك طول الوقت، خلاص انا هبعد عنك. رقم 2 ان انا اعمل فيديو بقى يا جماعة هنا بقى، لان ودي حاجة مجربة ان شاء الله هتفيدكم قوي، ان انا اعمل فيديو للطفل ده وهو بيزعق او بيعمل صوت عالي، ونقول له خد بالك بقى انا سجلت لك فيديو اهوت، ونتفق معاه ونعمل معاه اتفاق ونقول له ان انت لو بدأت تقلل من صوتك انا هشيل الفيديو ده، وهو يجي بنفسه ويشيله علشان
يطمئن ان انت شلت الفيديو ده. وطبعا ونقول له مثلا انا لو عليت صوتك ان انا هنبدا نوريه لعمه لخاله والاحباب والمقربين من الاسره، فالطفل هنا هيبدا هنا في صراع داخلي مع نفسه ان هو حابب يظهر نفسه، لان هو بيحب الشخص ده، فبيحاول هيلبي له كل شيء منه. ويبدا هنا التعديل او تعديل السلوك هنا يا جماعه بيبقى التعديل هنا فعال امتى؟ لان انا بعدل امتى سلوكي، والتعديل ده بيبقى جيد امتى؟ لما الطفل يكون حبك، لان الطفل لو مش حبك هو مش هتقبل منك اي تعديل. رقم 2 احنا قلناها دي من العلاجات بقى يا جماعه اللي هتخلي الطفل ده ان هو يبقى ان شاء الله صوته هيبقى ان شاء الله بعد كده مش هيعلى عليك بعد كده لا على بابا ولا على ماما ولا اي حد ان شاء الله، بالنقطتين اللي انا قلتهم دلوقتي. وفي النهايه يا جماعه العلاج ده انت هتعمله اللي انا قلته من شويه، انت هتعمله بعد ما تكون جربت علاجات كتيره قوي من تجاهل وتعزيز ومن استراتيجيات كتيره قوي في تعديل السلوك وغيرها من اي استراتيجيات في تعديل السلوك. وعلشان الطريقه دي يا جماعه تنجح لازم تعلم ابنك ان هو يبقى عنده احساس وعنده شعور بالغير، وده هيتم من خلال المواقف الحياتيه في يومنا العادي. لان انت لما بتعلمه موقف حياتي في يومه هو كده بيبدا بيعلو عنده مفهومه بالإحساس ومفهومه بالشعور بالآخر. على سبيل المثال انك مثلا وانتوا مثلا على سبيل المثال وليس الحصر ان انتوا ماشيين في الشارع ولقيتوا رجل مسكين، دي المواقف الحياتية تبدأ تخلي الطفل يتفاعل معه ويتعامل معاه. من هنا الرحمة بتجيله والشعور او هنا بينمو قوي او بيعلو عنده مفهوم الإحساس بالآخر، وهنا مشاعره بتبقى جيدة. من هنا بقى يا جماعة لو هنا الطفل بقى عنده مشاعر عالية قوي وشعور بالآخر ان شاء الله بكده بإذن الله الطريقة دي هتنجح، لان الطفل ده هيبقى ان شاء الله عنده الإحساس بقى عالي. لان الإحساس يا جماعة لما يبقى عالي عند شخص هيبدأ بعد كده ان الشخص ده يبدأ يتفاعل معاك، لانه هيبقى عنده رحمة بالآخر. فانت لما تيجي تقول له اي شيء او اي تعديل سلوك او اي شيء من هذا القبيل هيقبل منك، لان هو هيفهمك، لانه عنده مشاعر وعنده ذوق وحاجات كتيرة المفروض تبقى عند الطفل. علشان احنا بنربي اولادنا من البداية على الذوق والاخلاق واحترام الكبير واحترام الاشياء واحترام كل شيء من حولنا. وبكده يا جماعة ان شاء الله ان انا اضمن ان شاء الله باذن الرحمن ان انا اضمن لحضراتكم ان الطريقة دي تبقى طريقة ناجحة معاكم. دمتم امنين. ما تنسوش تشرفونا بسبسكريبشن او بدعمكم بالاشتراك لقناة ابدأ بدري وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل